السلام عليكم اخوان، اليوم بتاريخ 12/5/2024، وهاي الطيور هسه جبناهن من العراق، ما شاء الله بصحة جيدة. بيهن طيرين لاخونا صلاح التميمي، ان شاء الله ذل الطيرين يكملن طريقهن لكندا، وبيهن طيرين لاخونا ابو مهدي العبودي، هذا واحد منهن، ان شاء الله يكملن طريقهن للجزائر لاخونا فوزي، والبقية هذلي الغير أصدقاء. ما شاء الله الحمام بصحة جيدة. هذلي 9 قطع تقريبا، صار 10 أيام بالطريق. ما شاء الله تبارك الرحمن، الحمام بصحة جيدة وعالي العال. تحياتي.